صاحبي كنت سفاح صاحبي وعزيز، بعدها وليت منغش، وهداك السفاح اللي كان بكري ماشي نتا هو. داك شغل هذاك السفاح ديت اسم برك سفاح، على بالك اسمه يونس. قعدت تمنقش تمنقيش مقود على جال قحبة، خسرت صاحبك و ما كاع شهادة درتها فيه كاع مقاودين، vrai مقاودين. بصح خرجت مع واحد كان معاك راجل اللي تخصك معاك وكاع، خرجت مع واحد مقود دروك تقود كاع منك على بالك، وخرجت مع واحد نياك نياك كبير. نقول لك حاجة، اسمع هادي fuck you، انك حتشون حتشون حتشونك حاشا يمك، واسمع مليح. Fuck you bitch 1648 Alger Relizane. Fuck you bitch. شحال من مرة نهضر معاك ونقول لك ترجل نتايا قاعد تتمنقش على جال قحبة، طلعت للإدارة وبنت لل compte، compte دخل واحد جديد راهو قاع يطلع كيما كانو كايا قاعد فوق زبي وتتمنقش. روح نيك حتشون يما قاعد قود على الزبي، دير لي راك تاكل عليها ونعرف شكون الراجل واش يدير. هو راجل على جال راجل صاحبو يخسر مدامتو بصح ما يخسرش صاحبو. نتايا متناقش خسرتني على جال مدامتك، يو قلت لك شحال من مرة استعقل ما دير والو، نتايا قاعد تتمنيك وانا هدرت هدرتي هدرتي ما تتعاوج. Fuck you bitch نيك بيك بيركيتيش شحال من مرة مانيكيش شيت بيك باليجيست شحال من مرة كاليزيف شحال من مرة كاليزيف شحال من مرة نيك فيك شحال من مرة ديف فيك شحال من مرة ما تخلينيش نجبد ليك افيتي ديالك. كي كنت تنبح لي وتقول لي دير لي لا بغيت ديكني وانت شحال لي لا بغيت، وانا وليت نقول لك اختي ربي خير منيك تاع بصح، وانت تنبح لي ولا بغيت ربي شحال لي. يو خطيني خير ما نبدا نيك فيك تاع بصح، ولا نبداو نجبدو في الواقع واش كان كاين واش كنا نديرو فيك. نتايا بروحك بص قاعد تتمنيك عند زبي، يو انا بديت نتمنيك بيك درك انت عارف واش ندير فيك. شحال من مرة نيك فيك شحال من مرة نيك فيك شحال من مرة نيك فيك نيك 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 حتشون ديالك حاشا يمك، نيك حتشون ديالك حاشا يمك. يمك ما دارت لي والو مسكينة سمحينا للوالدة، على جالو بديتي تتعايري في الباطل. يو fuck you bitch شحال من مرة نيك فيك شحال من مرة نيك فيك، هذا ال freestyle التالي ليك، وإذا بديت تتخلط فيا غادي يخرجوا trois freestyle. يو نيك فيك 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 لا بالك بلي نيك وانايا نعرف واش ندير bitch. Fuck you bitch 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 bitch. المهم dédicace الكينغ صاحبي، و dédicace كاع اللي يوقفو معايا القنص الكواسر الحباب كاع ايوب صاحبي يعني وليد خالتي. المهم كاع اللي يوقفو معايا رجال، و dédicace ليكم. المهم الوالدة ديال يونس سمحيلنا بركة هو اللي خلاه وصلك باه تتعايري، سمحيلي بزاف خالتي بزاف بزاف، دائما نقول لك خالتي نتايا نيكك نيكك يونس.